وسهلا بيكم فيديو جديد وقناة وردة جميلة لعشاق القطط. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم في معلومة على الماشي كده، في ناس احيانا بتبقى قلقانة منها، وهو ان القطة احيانا كده وهي قاعدة جنبنا بنبص نلاقيها بتطلع صوت. طب الصوت ده احنا مخدودين عليها او احنا قلقانين عليها؟ هل الصوت ده طبيعي؟ زي صوت خروشة كده، او يعني صوت في نفسها كده طالع منها. طب هي هل تعبانة؟ هل هي كده مريضة؟ هل هي كده فيها مشكلة؟ لا يا جماعة، الصوت ده ما فيهوش أي مشكلة خالص. الصوت ده بتطلعه القطة أو القط لما بيكونوا حاسين بالأمان جدا جدا جنبنا. و... وفي حاجة تانية ممكن تقلق بعض الناس برضو. احنا بنسميها عند القطط موضوع العجن، ان هم مثلا يفضلوا يعملوا كده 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 بايديهم. اللي هو يعني يجوا جنبنا ويروحوا عاملين كده. لا برضو دي ما تقلقش خالص، دي كده القطة او القطة حاسين بالامان جدا جنبنا. زي بالظبط المنظر اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. المنظر اللي انتوا شايفينه ده دلوقتي معنى كده ان القطة حاسة بالامان جدا فوق ما تتخيلوا. ده ما تقلقوش منه خالص. دي بوسي، هي حاسة بالامان والدفى فبتعمل الحركة دي. الحركة دي ما فيهاش اي ازعاج ولا اي قلق، القطة كويسة جسمانيا ما فيهاش اي حاجة. كل ما هنالك ان هي حاسة بالسعادة او الانبساط او الاطمئنان او الدفى او الحنان معانا، فده ما يقلقكمش خالص او يزعجكم. كده القطة مبسوطة ومرتاحة ومطمنة جدا جدا لاصحابها اللي معاها. آم، كل ما تكون يا جماعة القطط حاسة بالامان معانا ومطمنة، فده شيء كويس جدا. كل ما تكون القطط في جو زي اللي احنا عايشينه دلوقتي، برد جدا جدا فوق ما تتخيلوا، وتكون القطط دفيانة ومستمتعة ونايمة بالطريقة دي، يبقى احنا كده ماشيين في المسار الصح مع القطط بتاعتنا. يبقى القطط بتاعتنا كده ربنا يبارك لنا فيها، ونخرج منها من الشتاء بسلام وأمان، وما فيش أي مرض أو أي عيا يصيبها أو أي دور برد أو نزلة برد. يا جماعة خلي بالكم من القطط كويس قوي، الجو برد جدا عليهم، اللي خلانا احنا كبني ادمين بردانين. هتبقى القطط مش بردانة؟ اه القطط معانا في الشقة دفيانة وكل حاجة، بس مفيش ما يمنع ان احنا ندفيها اكتر، ان احنا نفرش لها حاجة زي اللي انا فرشاها كده تنام عليها. ندفي جو الشقة كويس قوي. وزي ما قلت لكم الحركات اللي بتعملها القطط دي، ان هي مثلا تعجن بايديها كده وتبقى قاعدة مستمتعة، ده ما يقلقكمش خالص، ده هي كده مطمنة ومرتاحة نفسيا معاكوا جدا. الصوت اللي بيطلع من صدر القطة زي صوت خشولة كده او زقزقة او حاجة كده، ده برضو القطة مستمتعة جدا ومبسوطة. لو لأول مرة بتشوفوا القناة رجاء اشتراك وتفعيل الجرس. لو الفيديو عجبكم لايك وكومنت وشير. وبتمنى من كل قلبي أي حد عنده أي استفسار عن أي حاجة تخص القطط، لو أقدر أجاوب مش همتنع أبدا عن الإجابة، بل بالعكس ممكن السؤال أعمل عنه حلقة كاملة أو فيديو كامل بحيث إن الكل يستفاد من الإجابة. طبعا أنا برحب بيكم جدا كمشتركين في القناة وكدعم القناة. القناة كلها منورة بيكم والدنيا كلها منورة بيكم طبعا، ومنورين القناة ومنورين قلبي قبل القناة طبعا بوجودكم. لكم مني كل التحية والاحترام والتقدير لذوقكم ولاحترامكم للقناة ولوجودكم الدايم ومشاركتكم طبعا معايا. بتمنى بجد ان انتوا تستفيدوا من الفيديوهات اللي بقدمها ولو معلومة بسيطة زي ما بقول. آم، حتى لو حد مبتدئ اتعلم حاجة جديدة أو فهم حاجة جديدة، ده كويس جدا بالنسبة لي طبعا. أي حد عنده استفسار، عنده أي سؤال، عنده أي حاجة تخص القطط، يا أهلا وسهلا بيكم. أنا بجاوب على الكل وبرد على الكل، ما بستخسرش أي إجابة في أي حد خالص صدقوني، لأن أنا بعشق القطط جدا وبحب إن أنا أساعد وأقدم أي مساعدة لأي حد من اخواتي طبعا. يا أهلا وسهلا بيكم. بتمنى الفيديو يكون عجبكم ونال رضاكم. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.